من طبيعة الحال 2021. دونك l'exercice 17 يعني تمرين 17 les différents oxydes de fer يعني مختلف أكاسيد الحديد. دونك بالنسبة للفير عنده بزاف لي زوكسيد، عنده FO، عنده FO2 ainsi de suite. دونك نبداو نقراو l'exercice. l'oxyde de fer 3، دونك هذاك تسمى l'oxyde de fer 3 هذه 3 qui a pour formule chimique FO2 O3. دونك هذا واحد l'oxyde ديال لو فير ياك. et l'oxyde qui compose en grande partie de la rouille. إذن هذا هو اللي كيكون لنا لا غوي، هو الصدى. دونك كما شفنا في الدرس لا فورمول شيميك ديال لا غوي اللي هو الصدى هي FO2O3. مزيان. دونك نجيو لي كيسيون. لا كيسيون الاول quelle est la composition de ce oxyde en atomes. دونك هذا سؤال سهل، يعني قال لي هاد الاكسيد هذا شكون هما لي زاتوم اللي تيكونوه. دونك كما كيبان ليا عندي الاكسيد هو FO2O3 هذا هو الاكسيد. شنو هما لي زاتوم اللي فيه؟ فيه لو فير. الاتوم الثاني اللي فيه هي اوكسيجين. دونك شحال فيه من اتوم ديال لو فير؟ فيه 2. دونك 2 اتوم، كتب هنا 2 اتوم دو فير. شحال فيه ديال الاكسجين؟ فيه 3 اتوم d'oxygène. La question الثانية il existe 2 autres oxydes de fer، يعني هذا النوع الأول ديال لي زوكسيد ديال لو فير اللي هو FO2O3. قال لك اسيدي أن هناك جوج الأنواع أخرى ديال لي زوكسيد ديال لو فير. شكون هما هادو؟ دونك الأكسيد الأول ها هو يعطينا المعطيات ديالو الأكسيد دو فير 2. إذا حنا كنا شفنا أن هذا هو كتسمى الأكسيد دو فير 3. دونك حنا عندنا الأكسيد دو فير 2. مناش كيتكون هاد الأكسيد دو فير 2 فورمي دان اتوم، يعني دان يعني فيه اتوم وحده ديال اش؟ ديال لو فير، اي دان اتوم وفيه اتوم وحده اخرى ديال الاكسجين. دونك شنو السؤال؟ السؤال كيبدا من هنا écrit sa formule chimique، يعني يعطي لا فورمول شيميك ديال هاد الاكسيد. دونك من خلال المعطيات انا اللي عطاني هنا كيتبين لي ان هاد الاكسيد شنو كاين فيه اتوم وحده، ان اتوم. هاهي ان اتوم دو كوا؟ ان اتوم ديال لو فير. شنو فيه اخر؟ فيه ان اتوم دوكسيجين. دونك من طبيعة الحال انت كتعرف لا فورمول شيمي لو سامبول ديال لو فير هو اف او. هو شحال قال لنا فيه من اتوم ديال لو فير؟ فيه وحده، دونك غنكتب اف او. وشحال فيه من اتوم ديال الاكسجين؟ فيه وحده، دونك او. اذا هذه هي لا فورمول شيميك ديال l'oxyde de fer 2. Très bien. Ensuite, donc B, la question B, l'oxyde magnétique donc de fer est formé. Donc d'abord, هذا النوع الثالث ديال l'oxyde ديال le fer. L'oxyde magnétique de fer est formé de 3. انتبه معايا. دونك هاد الاكسيد الثالث فيه 3 اتوم ديال اش؟ دو فير. شنو فيه؟ وفيه 4 اتوم دوكسيجين. دونك رد البال مع المعطيات. نقطة صافي سالينا المعطيات. اكري سا فورميل شيميك. دونك نبغيكم كاملين تجاوبوا. شحال قال لي فيه من اتوم ديال لو فير؟ تبارك الله عليك فيه 3. 3 هاهي 3. دونك غنجي تحتها وندير 3. شحال فيه ديال الاكسجين؟ et 4 atomes d'oxygène. Donc O هو لو سامبل ديال الاكسجين وعندها تحت منا 4. دونك هذا هو الاكسيد مانيتيك دو فير. ومزيانه هاد المعطيات دابا اللي شفنا، هاد الاسماء اللي شفنا تزيد تدخلها عندك في المعطيات ديالك. دونك عندنا الاكسيد دو فير 3 وعندنا الاكسيد دو فير 2 هو هذا، وعندنا الاكسيد دو فير مانيتيك اللي هي هذه لا فورمول شيميك ديالو. لكن حنا اللي قرينا في الدرس بالنسبه للوكسيداسيون هو هذا كيتسمى لوكسيد دو فير 3. دونك هذا اللي خصني نكون حافظ لا فورمول شيميك ديالو، ولكن هادو معطيات اضافيه مزيانه نغني بها المعرفه ديالي.
très bien. Donc مباشرة ندوزو l'exercice 18 اللي كاينه في لاباج في نفس لاباج من طبيعة الحال. دونك الصورة ما واضحاش، لكن نحاولوا نقراو داكشي اللي بان لينا، لان هاد المعلومات اللي في البداية بالنسبة للإكزارسيس 18 ماشي كلها مهمة، اللي مهم هو ابتداء تقريبا من لي كيسيون. دونك des outils qui résistent à la corrosion، يعني بعض احنا شفنا ان لو فير كما قرينا في الدرس il s'oxyde facilement، يعني كيتاكسد بسهوله. هذاك الشيء علاش لو فير كيتصدى، ماشي غير كيتصدى، كيتاكل، لاننا عندنا الصدى هو لاغوي، وعندنا لا كوروزيون هو التاكل، كيتاكل الحديد حتى انه كيبقى يتنكل حتى ينتهي كليا. اذا شنو هما لي زوتي اللي كنستعملوهم باش نحميو حنا الحديد كونتر لا كوروزيون؟ باش نحميو الحديد من لا كوروزيون كنستعملو بعض الامور، منها لي زاسيي انوكسيدابل. اش كتعني انوكسيدابل؟ اوكسيداسيون، الا لاحظتوا هنا هاد لو مو اوكسيداسيون قريناها من هنا، اوكسيدابل يعني جايه من اوكسيداسيون يعني يتاكسد، وتحت منها قبل منها هاد البريفيكس هذا انوكسيدابل يعني ما كيتاكسدش نهائيا. سي كلير، لي زاسي انوكسيدابل ما كتاكسدش. معلومه، كاع لي زاسي واخا يكون حتى انوكس كنسميوه حنا انوكس كلهم كيتاكسدوا، لكن هاد لي زاسي انوكسيدابل ديك الاكسيداسيون ديالهم طويله بزاف، مئات السنين. سي كلير، ماشي بحال الحديد كيلكو جور، واحد جوج اسابيع ولا ثلاثه كيبدا يتاكسد، ظهر لينا عليه الصدى وما الى ذلك، هادو سنوات. دونك ما كاينش شي حاجه انوكسيدابل، ولكن كاين شي حاجه كتاكسد عبر زمن طويل، منها هاد لي زاسيي انوكسيدابل. دونك شنو هو لي زاسيي؟ شكون هما لي زاسيي انوكسيدابل؟ مناش كيتكونوا؟ سون دي زالياج، هما واحد لي زالياج، واحد الخليط دو باز او بيان ا باز دو فير. دونك هاد لي زاسيي انوكسيدابل هما واحد الخليط مع اساس ديالو، يعني فيه واحد النسبه كبيره ديال لو فير. سي كلير، اي دو كروم، وفيه كذلك كروم. المهم باش ما ندخلش انا هنا في لي ديتاي، علاش كنزيدوا عليه الكروم؟ باش داك لو فير حنا شفناه كيتاكسد بسهوله، باش ما يبقاش يتاكسد بسهوله. شحال كتكون فيه النسبه ديال لو فير تقريبا، عفوا ديال الكروم، كتكون فيه ما بين 12 و 18%. سي كلير. واخا من هنا المعطيات هنا فين كنستعملوه، مثلا كنستعملوه في ديك الادوات ديال الجراحه في الطب. اذا هنا يعطونا ان اكزامبل، لاننا هذا الشيء غنحتاجوه. ان بيستوري بور لا شيروجي، يعني واحد السكين ديال الجراحه. سي كلير، فيه 18% ديال الكروم. سي كلير. ا اون ماس، هاد البيستوري فيه لا ماس ديالو هي 90 غرام. لا ماس ديالو هي 90 غرام. هاد السكين هذا لا ماس ديالو هي 90 غرام. اي سيبورتي فابريكي غيان كون لو فير، يعني حنا غنفترضوا انه هو فشحال فيه 18% ديال الكروم ياك، وحنا غنفترضوا ان فيه غير الكروم والحديد. سي كلير، تري بيان. دابا غنجيو بداو لي كيسيون. دونك نجيو لي كيسيون اللي تيهمونا. سيتي les principaux métaux entrant dans la composition ou bien la composition des aciers inoxydables. يعني شفنا les aciers inoxydables شنو هما les métaux اللي كيدخلوا في التركيبه ديالهم، داك لي زالياج شنو كاين فيها. دونك هذا هو لا كيسيون الاول. حنا شفنا انها الباز ديالها، يعني الاساس ديالها هو لو فير، هو الحديد. اهم ميطال كاينه في لي زاسيي انوكسيدابل هو الحديد، زائد شنو؟ زائد الكروم. سي كلير. اي دوطخ. المهم دابا هما عطاونا لو فير اي الكروم، ونسدو لي بارونتيز. دونك هذا هو الجواب. Quelle est la différence entre un métal et un alliage? Donc, un métal et un alliage. Un métal
كوم هانت باش نفهمو ان ميتال كوم شكون هما لي ميتال كوم لو فير كيتسمى ميتال بليس لو كويفر حتى هو كيتسمى ميتال. هادو دي زيكزامبل ديال لي ميتال. الومنيوم حتى هو كيتسمى ميتال. الزنك قرينا الزنك حتى هو كيتسمى ميتال انسي دو سويت. هادو سو سون دي ميتال. الياج شنو هي الياج؟ الياج هي ميلونج. الياج سي ان ميلونج. c'est un mélange. يعني واحد الخليط. mélange de quoi? c'est un mélange des métaux. يعني هي واحد الخليط ديال الفلزات. سي كلار. دونك ممكن نكتب هاد الجملة صحيحة. ممكن نكتب d'autres phrases هي ان un métal est constitué d'un seul type d'atome. يعني الميتال تيكون فيها نوع واحد ديال الذرات يا اما اف او يا اما ال يا اما زد ان يا اما سي او انسو دو سويت. اما ان الياج كيكونوا فيه او موان دو اي كونستيتيي او موان بار دو زاتوم. يعني على الاقل كيكونوا فيه دو زاتوم. يعني ماشي دو زاتوم وانما واحد الميلونج ديال لي زاتوم. سنقول مثلا الحديد خديت واحد لا كونتيتي ديال الحديد راه فيها دي مليار ديال لي زاتوم. كان نديرو لها الميلونج مع واحد الكونتيتي ديال الكروم حتى هي فيها دي مليار ديال لي زاتوم. هاد الميلونج اونتر هاد لي دو ميتو كيعطينا سكون ابل الياج. دونك الياج هي واحد الميلونج ديال لي ميتو. 3 à quoi est dû principalement le caractère inoxydable d'un acier. يعني علاش كنقولو واحد لاسي انه انوكسيدابل؟ شنو هي الخاصيه اللي خلاتو يكون انوكسيدابل؟ سي كلير. car il résiste contre la corrosion. انه يقاوم التآكل. سي كلير. ماشي انه ما انوكسيد با يعني ما كيتاكسدش. راه كيتاكسد. ما كاينش شي حاجه ما كتاكسدش لكن هو ما كيتاكلش. سي كلير. il résiste contre la corrosion. pourquoi les aciers chrome nickel donc دابا نهضروا على واحد الميلونج واحد اخر كروم وفيه النيكل sont-ils les plus utilisés dans le milieu médical. يعني في الميدان الطبي كنلقاو يعني كنستعملوا لي زاسيي دوك المواد ولا دوك الاجهزه كاع اللي كنستعملوا في الجراحه وفي الطب. الميدان الطبي بصفه عامه كيكونوا عباره عن واحد الالياج اللي فيها الكروم والنيكل والحديد. علاش؟ كار تقريبا نفس هاد لافراز. كار هاد l'alliage هادي l'acier chrome ou bien le fer chrome nickel résiste contre la corrosion. C'est clair لأنها كتقاوم الصدى. Voilà un exemple ديال الأدوات الطبية. Ensuite la question 5. Calculer la masse de fer qui constituait le bistouri. دونك هادو هما لي بيستوري. دابا طلب مني نحسب لا ماس ديال لو فير فين اللي كتكون ليا هاد الاجسام هادو. كيفاش نحسبها؟ دونك باش نحسبها خصني نرجع للمعطيات ونشوف شنو عطانا في المعطيات ديال ليكزارسيس. دونك لاحظوا معايا هنا ان بيستوري شحال فيه ديال الكروم؟ فيه 18% ديال الكروم. هذا المعطى الاول. الا كانت فيه 18% ديال الكروم حنا قلنا الي كونستيتيي من الكروم اي لو فير. اذا شحال تبقى النسبه ديال لو فير؟ النسبه ديال لو فير غتبقى هي 82%. اذا النسبه ديال الحديد فيه هي 82%. هذا المعطى الاول خديناه.
a une masse و لا ماس ديال داك هاد السكين هذا اللي هو بيستوري لا ماس ديالو هي 90 غرام. سي كلير. دونك حنا عندنا لا ماس كتساوي 90 غرام وعندنا لو بورسونتاج ديال الحديد هي 82 غرام. اذا هاد لا ماس هادي راه ديال هاد السكين هذا. دونك اللي مطلوب منا حنا دابا هو نحسبوا لا ماس ديال لو فير في هاد البيستوري هذا، واحد من هاد اللي فيه ديك لا ماس ديال 90 غرام. دونك كيفاش غنديرو؟ دونك 90 هذيك لا ماس ديال البيستوري غنضربوها في 82 وغادي نقسموها على 100. هذه هي لا ميثود. دونك غيمشي لنا الزيرو مع الزيرو، غتبقى لنا 9 نضربوها في 82 هي 738 مقسومة على 10. إذا عطينا هي 73.8. دونك لا ماس ديال لو فير، لا ماس الكتلة ديال الحديد في هاد البيستوري هي 73.8 غرام. دونك هذه هي النتيجة. Très bien. L'exercice 19, la formation de l'alumine, يعني التكون ديال داك الأكسيد ديال الألومنيوم. سي كلير. دونك عندنا الأكسيد ديال الحديد كنسميوه لاغوي والأكسيد ديال الألومنيوم كنسميوه l'alumine. Donc, lorsqu'un objet en aluminium est abandonné à l'air libre، يعني واحد ملي كنحطو هذا هو l'air libre مثلا، هذا هو الهواء، ملي كنحطو فيه واحد الجسم ديال الألومنيوم، هذا هواء، ملي كنحطو فيه واحد الجسم ديال الألومنيوم il subit une réaction chimique appelée oxydation. يعني هذا كيوقع كيدير واحد لا رياكسيون شيميك مع الهواء اللي كاين هنا، وهاد لا رياكسيون هذا كنسميوه اوكسيداسيون. دونك شنو هي الاوكسيداسيون؟ هي ديك لا رياكسيون اللي كيدير الميطال مع لو ميليو اللي هو l'air qui entraîne la formation d'une couche d'alumine de couleur grisâtre à la surface de ce objet. يعني ملي كيوقع هاد لا رياكسيون هذا كيعطينا واحد لا كولور غري، يعني ما كيبقاش اللون ديال الميطال الطبيعي، تيولي عنده داك اللون اللي كنشوفوه حنا. سي كلير، لانه ديجا كيكون ديك الساعه الميطال دار لوكسيداسيون كما كنشوفوه. Ensuite, la première question, donnez le nom chimique systématique de l'alumine. Donc, إلا كنتو تذكرتو ملي كنديرو لوكسيداسيون ديال الألومنيوم كنلقاو في النهاية داك لوكسيد Al2O3. شنو سميتو هذا؟ سميتو لوكسيد، هذه هي السمية العلمية ديال لوكسيد d'aluminium. إذا هادشي اللي غتكتب في لا ريبونس، لوكسيد d'aluminium، هذا كيتسمى لوكسيد d'aluminium، هو اللي سميتو كما سمينا داك لوكسيد ديال لو فير 3 سميناه لاغوي، واللوكسيد ديال الالومنيوم كنسميوه l'alumine، السميه ديالو هي لوكسيد d'aluminium. La question 2, quelle est la propriété qui caractérise la couche formée à la surface de ce métal? Donc l'aluminium بحال الحديد الا خليناه في الهواء كيتوكسيد يعني كيدير واحد لاكوش، كتظهر عليه واحد لاكوش في لا سيرفاس ديالو كامله، كتظهر واحد لاكوش. هاد لاكوش هادي شنو كيميزها؟ علاش شنو الفرق بينها وبين لاكوش اللي كتظهر على الحديد؟ دونك الفرق ما بين هاد لاكوش هادي ولاكوش ديال الحديد هي ان هاد لاكوش بروتيج لو ميتال. سي كلير، كتبوها هاد لاكوش هادي فورمي protège le, ou bien باش نكونو كنبريسيزيو لي شوز، يعني كتحمي لينا protège le
le métal. كتحمي الفلز. Protège le métal. Contre quoi? Contre l'oxydation. Contre la corrosion. لأن l'oxydation كما قلنا كلشي كيديرها. جميع لي ميتال il s'oxyde. ولكن l'aluminium ما كيتكوروداش. Il ne se corrode pas. يعني ما كيتاكلش. دو المعنى. La question 3. Quels sont les réactifs de cette réaction? شكون هما لي رياكتيف؟ حنا شفنا في لا رياكسيون دوك الاجسام اللي تيكونوا قبل السهم اللي تيكونوا عندنا هنا في البدايه كنسميهم لي رياكتيف، واللي كيظهروا لنا في النهايه كنسميهم لي برودوي. دونك شنو كان عندنا في البدايه؟ كان عندنا الالومنيوم. فين حطينا حنا الالومنيوم؟ حطيناه في l'air libre donc plus l'air. هادو هما لي رياكتيف. C'est clair? L'aluminium, ça khata. Donc l'aluminium et l'air. C'est clair? Donc هادو هما les réactifs de la réaction. Ensuite, la question 4, écrire l'équation bilan de la réaction. L'équation bilan, il y a Al plus le dioxygène, je كينتج على la réaction, كينتج عليه Al 2 O3. وكنوازنوا المعادلة، كنديرو هنا on multiplie هنا par 2 وهنا par 3 وهنا par 4. C'est pour équilibrer l'équation. أما l'oxyde de l'aluminium هو هذا اللي en rouge. Expliquez pourquoi, contrairement au fer, l'aluminium est utilisé dans la fabrication des emballages, des aliments, de consommation. Justifie ta réponse. قال لك سيدي علاش كنستعملوا l'aluminium في l'emballage ديال les aliments وما كنستعملوش لو فير. دونك من خلال الشيء اللي هضرنا فيه من قبل امر واضح. car l'aluminium est protégé par une couche d'alumine. ديك الكوش ديال l'alumine كتحميه. C'est clair? Et ne réagit pas avec les aliments. يعني ما كيتفاعلش مع les aliments. Contrairement يعني عكس contrairement de fer. Le fer هذيك لا كوش ديالو ما غتحميش وبالتالي غيتفاعل مع les aliments وبالتالي غيفسدوا لينا دوك les aliments اللي حنا محتاجينهم. L'exercice 20. Leila a réalisé l'expérience schématisée par la figure ci-contre. Donc Leila a cette expérience. Je nous fais l'expérience. Elle a placé un échantillon de laine de fer. La laine de fer ou هذا داك Gix اللي كنغسلو بيه المعان هو la laine de fer. لا ماس ديالو ملي خداتو هي كانت 15 غرام ووضعاتو في واحد لو فون ديال هاد الريسيبيون هذا. سي كلير؟ ولا هاد البوتاي. هاد البوتاي الكاباسيتي ديالها الحجم ديالها هو 100 ملي لتر. وهاد لا لان دو فير في البدايه كانت لا ماس ديالو هي 15 غرام. مزيان. دونك هاد لي دوني مهمين لانهم باين غيسولونا فيهم.
Ensuite, contenant de l'air. Puis, il a renversé la bouteille dans une cuve. هذا هو الكيف كما شفتوا راه قلبات البوتاي هذه. Après 2 semaines, Leila a constaté une montée d'eau. يعني من بعد 2 أسابيع رجعت ليلى فلاحظت أن الحجم ديال الماء مثلا أوصل لهذا المكان. في البداية كان هنا، لاحظتوا بعد 2 أسابيع وصل حتى لهذا المكان، يعني الحجم ديال الماء ارتفع. سي كلير. La première question, Id Leila a expliqué la montée de l'eau dans la bouteille. يعني عاون ليلى باش تفهم علاش الماء طلع في هاد البوتاي من بعد 2 أسابيع. فنهضركم علاش غيطلع الماء، شنو وقع هنا. دونك حنا هنا كان عندنا لا لان دو فير وكان عندنا الهواء، الحجم ديال الهواء تقريبا هو 100 مليلتر. سي كلير. دونك هذاك الهواء شنو فيه؟ فيه 21% كما قرينا في الثامنة ديال ديالو ديوكسيجين، 21% ديال الديوكسيجين. فيه 21% ديال O2. وشحال فيه 80% ديال N2 ولا 78 عفوا في المية ديال N2. اذا هاد لو ديوكسيجين هذا شنو غيدير مع هاد هنا كاين الماء، غيطلعوا لنا واحد الجزيئات ديال الماء. دونك افيك لا بريزونس ديال لو وكاين لو ديوكسيجين وعندنا الحديد. هاد العوامل هادو من يتجمعوا بثلاثه شنو غيكونوا لينا؟ بحال المافيا هادو تلاقاو صافي. اذا عندنا الماء وعندنا لو ديوكسيجين وعندنا الحديد، اذا اشعلوا العافيه وغتبدا لا رياكسيون صافي. ماشي يشعلوا العافيه يعني غتبدا لوكسيداسيون. دونك ملي غتبدا لوكسيداسيون شنو غادي يتكون لينا؟ دونك لا لين دو فير هو اف او غيتفاعل مع او 2. شنو غينتج لينا؟ غينتج لينا داك اف او 2 او 3. غيبقى يتكونسوما او 2 حتى ينتهي. دونك من حد او 2 كيتكونسوما دونك هاد 20% فين غتمشي لعند هاد لا لان دو فير. اذا لما شنو غيبدا يدير؟ غيبدا يطلع للفوق. سي كلير. دونك هادشي اللي غادي نكسبليكيو الليله، وهادشي اللي مطلوب منكم تشرحوا الليله. دونك نحاولوا نجاوبوا هنا. سي كلير. دونك لو الماء، لو monter car le dioxygène داك لو ديوكسيجين اللي كاينه في الهواء de l'air car le dioxygène de l'air dans la bouteille est consommé. شنو وقع له؟ كونسوما استهلك باش à cause de la réaction. La réaction de quoi? La réaction d'oxydation. Donc la réaction de l'oxydation entre le dioxygène et le fer. Très bien. La question 4, ou bien 2, la question 2, après 4 semaines, l'eau s'arrête de monter. يعني من بعد 4 أسابيع الماء مبقاش كيتزاد. Leila a pesé la laine de fer et a trouvé la masse 21,4 غرام. يعني ليلى من بعد مرور واحد 4 أسابيع توقف الماء من الصعود، خدات ديك لا لان دو فير وعاودت قاست لها لا ماس ديالها لقاتها 21.4. اذا اش كتلاحظوا لا ماس شحال كانت 15 كما كتبناها قبيلات
ولات 21.4. La masse augmente. Expliquez pourquoi l'eau s'arrête de monter après 4 semaines. علاش الماء مبقاش يرتفع من بعد 4 أسابيع؟ car c'est très simple. بما ان قلنا هذاك الارتفاع ديال الماء كان بسبب لا رياكسيون. car la réaction d'oxydation, التفاعل ديال الأكسدة est terminée. علاش هاد la réaction terminée? car le pourcentage de dioxygène est terminé. لأن ديك النسبة اللي كاين في الهواء تسالات. C'est clair? car le pourcentage de dioxygène dans l'air est terminé. لأن النسبة ديال ثاني الأكسجين في الهواء ثلاث. Très bien. Ensuite, la question 3. Sachant que la masse volumique de dioxygène dans les conditions de l'expérience, دابا عطانا la masse volumique ديال الديوكسيجين هي 1.42 غرام par centimètre cube. Centimètre cube moins 1. هنا la fois. Donc هي par. Écris l'équation de la réaction chimique qui a lieu. L'équation, بما أنه هنا عندي le fer. Donc le fer réagit avec le dioxygène. شنو كينتج على هذا؟ كينتج عليه FO2O3. Donc هذه هي l'équation et كنديرو l'équilibration. On multiplie هنا par 2 وهنا par 3 وهنا par 4 باش نديرو الموازنة ديال المعادلة. Ensuite, la question B. Quel est le volume occupé par l'eau dans la bouteille? داك الحجم اللي غيطلع في البوتاي هو شحال؟ دونك عندنا البوتاي هي هادي. سي كلير. داك الحجم ديال الماء اللي تقريبا وصل لهنا شحال هو؟ شحال طلع في البوتاي؟ دونك حنا قلنا البوتاي لا كاباسيتي ديالها هي 100 ملي لتر ياك. دوك النسبة ديال لو ديوكسيجين كانت فيها هي شحال؟ هي 21% في هاد 100 ملي لتر. علاش؟ لأن 78% ديال من ديال الديازول. دونك هنا عطاونا لا ماس فوليميك. حنا كنعرفو ان لا ماس فوليميك شنو كتساوي؟ كتساوي ام على اون. في لا ريبونس غنكتبو اون لا ماس فوليميك شنو كتساوي؟ ام سور في. شحال كتساوي؟ كتساوي 142 غرام سنتيمتر موان 3. دونك في من هنا اش غتساوي؟ في غتساوي ام مقسوم على هاد العدد اللي هو 1.42 غرام سنتيمتر موان 3 عفوا. دونك خصنا نقلبو على هاد لا ماس. كيفاش غنقلبو عليها؟ نقلبو عليها من هاد لا رياكسيون. حنا كانت عندنا لا ماس ديال لو فير في البدايه هي شحال؟ لا ماس ديال لو فير كانت هي 15 غرام. لا ماس ديال الديوكسيجين ما عندناش، خصنا نقلبو عليها. ولا ماس ديال هذا هي شحال اللي لقينا في النهايه؟ هي جو بونس 21 ياك. دونك لا ماس اللي كانت عندنا في البدايه 15 غرام، ولا ماس اللي ولات عندنا في النهايه هي 21.4. دونك لا ماس ديال هذا كامل هي 21.4 غرام. دونك الا بغيت لا ماس ديال هذا اش راه قرينا في الثامنه، غندير هادي ناقص هادي. دونك لا ماس ديال O2 غتساوي هي 21.4 moins 15. Donc 21.4 moins 15 c'est 6.4 grammes. Donc la masse
ديال O2 هي 6.4. دونك نعوض هنا. دونك هي 6.4 مقسوم على 1.42. دونك الريزولتا هي 4.5. دونك في اللي كنقلبها دابا على الحجم، دونك في كيساوي 4.5 سنتيمتر كوب. دونك هذا هو الحجم. هذا هو اخر سؤال في هذا التمرين. كنتمنى تكونوا استفدتوا، وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم كاملين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.